خوتي خواتاتي، سلام الله عليكم. معكم اخوتي برنامج العرس. اليوم غير قد بالعرس اولا شي رجلس وتكمش، حيت لا يعقل واحد المراة اللي عارضه على 100 مراة، والعود فاش بغات تجيب ليهم 200 كرسي وجايبه 100. واش خفاك على العيالات؟ ها اللي جايبه ولد، ها اللي جايبه جوج، حق عليها تجيب 200 كرسي. علاه ملي يجلسوا هاد الدراري فوق هذوك الكراسة باقي تقدري تهضري معاهم؟ اي واحد كتهضري معاه راه غادي يتقلقوا والديه. اي واحد اللي نوضتيه من الكرسي ديالو راه مو غادي تحس بالحقره. ايوا حنا ولينا في شروط الكراهية. هي باش نقول لكم اخوتي، برنامج العرس اليوم غير قد بالعرس اولا سير جلاس وتكمش. وهاكو اخوتي هاد المعلومة لا تعود خاصكم، والسلام عليكم.